هل سمعت عن حيوانات نادرة لم يخبرك أحد عنها؟ دعني أشاركك 3 منها فتدهشك. الحيوان الأول، آكل النمل العملاق، يعيش في الغابات الاستوائية ويعتبر من أندر الحيوانات. الحيوان الثاني، قنفذ البحر، يتميز بألوانه الزاهية ويعيش في أعماق المحيط. الحيوان الثالث، الفهد الأسود، نادر جداً ويعتبر رمزاً للجمال والغموض. أي من هذه الحيوانات تريد أن تعرف المزيد عنها؟ أو هل جعلتك تفكر في زيارة حديقة الحيوانات قريباً؟